وإنما مبروكي الحبشي بروجي عم جميل حبشي برضه اللي دار الدنيا بالحقيقة أشرف بهذا التحية حي برضه المعلم بدر الشتاوي بنحييه برضه تحية جميلة برضه عشان خاطر مصر وأم الدنيا بالحقيقة والحبشي الحبشي بيحييك يا عريس وبنحيي برضه العم إبراهيم غنيم وهنقول له كده بس على الأرض اللهم صل على النبي جميل العمده بيحييه وعريس المنتظر الشيخ بيحييك يا معلم برضو والمعلم طارق مزي بيحيي برضو حيك عبد الجميل برضو اهو والحب فيك يا غالي